اليوم سأعلمكم طريقة عمل وصفة منزلية للتخلص من السعال عند الكبار والصغار. السعال الذي لا يزول حتى مع الأدوية، السعال الجاف أو السعال المصحوب بالبلغم. لنبدأ بهذه الوصفة. نقطع البرتقالة إلى نصفين ونضعها في وعاء، ثم نضيف رشة ملح من النوع العادي. والآن نضيف ملعقة صغيرة من العسل الطبيعي أو العسل العضوي. هذا يساعد على إخراج المخاط من الشعب الهوائية ويخفف من التهاب الحلق. والآن نضع البرتقالة في الميكروويف لمدة دقيقة. بعد هذا الوقت نستمر في استخراج كل العصير من البرتقالة. بينما نقوم بذلك، أخبرني أدناه من أي بلد أو مدينة تتابعنا حتى أتمكن من إرسال تحية خاصة جدا لك. ثم نحتفظ بها في وعاء بغطاء. يجب أن تتناول 3 ملاعق ساخنة من هذه الوصفة كل يوم حتى تتحسن. طعمها لذيذ وأطفالك راح يعشقوها. نراكم في الفيديو القادم. بالتوفيق والوداع.